مسلسل كريستال وأحداث جديدة، وإن شاء الله هنلخص الحلقة مع بعض. شفنا في نهاية الحلقة اللي فاتت هنا اللي عملته رحاب، كانت عاملة خطة كبيرة جدا وسابت الغاز مفتوح، ولما رجعوا البنات الانفجار حصل في البيت. يا ترى ايه اللي هيحصل في حلقتنا النهاردة؟ هنشوف في المشاهد اللي جاية. رحاب هنا مستخبية وبتشاهد المشهد من بعيد وبتشوف ايه اللي هيحصل، ويا ترى البنات هيجرى لهم ايه. بس هنا بعد الانفجار اللي حصل بيكون كلهم بخير، بس البيت هو اللي بيكون كله اتدمر. بيبتدوا يخرجوا بره بسرعة بعد الانفجار ده. بيجي كمان جواد وكمان باسل وكل اللي معاه، وبيجروا بسرعة لما بيسمعوا الصوت الانفجار الشديد، وبيكونوا فعلا قلقانين جدا ومش عارفين ايه اللي بيحصل. بتقول هنا في مفيش أي حاجة حصلت، الحمد لله احنا بخير، بس أكيد دي فعل فاعل، وأنا لازم أعرف مين اللي دبر الخطة دي ومين اللي كان عايز يقضي على حياتنا كلنا. وبتكون متضايقة جدا هنا فيه وبتقول لازم أبلغ الشرطة. بيبص هنا جواد وبيلاقي فعلا المكان منفجر، وفعلا هم كويسين. بيقول كويس ان انتوا بخير وباسل هنا بيحاول انه يهدي فيه وبيقول لها ما تخافيش، انا حدك وجنبك. بتبص هنا لكل الموجودين وبتقول ان هي مش هتسكت ولازم تعرف مين اللي ورا الجريمة دي. طبعا بيكونوا كلهم هنا مش عارفين ايه اللي حصل، ورحاب بتبتدي ان هي تمشي من المكان بسرعة خايفة اي حد يلمحها. بيبصوا هنا وبيحاولوا ان هم يطفوا المكان، لكن بعد كده بيتكلموا مع بعض. وبتكون في متضايقة جدا وبتقول لأخواتها تعالوا دلوقتي عندي وسيبوا المكان، أكيد بعد كده هنعرف مين اللي عمل كده وأنا مش هسيبه. وبتكون متضايقة جدا هنا في من كل اللي بيحصل، وحاسة إن ده انتقام من حد، وإن حد فعلا عمل كل ده علشان يخلص منهم. بتتكلم فيه مع اخواتها وبتقول انتوا هتيجوا دلوقتي معايا على القصر، ده بيتي يبقى انا اللي اقدر اخدكم معايا فيه، محدش هيقدر يعترضني لما بيكونوا هما قلقانين من عليا. بتقول لهم ده بيتي وانا كمان ليا صاحبة هنا القرار فيه. لكن بتكون ام ابراهيم هنا قلقانة جدا وبتبص للي حصل والخراب اللي جرى هنا في البيت، وبتقول يا ترى رحاب ناوية على ايه تاني. خايفة طبعا من تفكير رحاب وقلقانة جدا على البنات. بعد كده بتيجي هنا عالية وبتاخد اخواتها معاها في القصر وبتقول ان هم هيقعدوا معاها الفترة دي. طبعا عالية بتتضايق وبتتغاظ جدا، وكمان لميا هنا بتبص لعالية وبتقول لها ولسه ياما هنشوف كتير. في بتاخد اخواتها وبتدخل بيهم على القصر، وهي طبعا عايزاهم يكونوا معاها الفترة دي، لكن عالية مش هتسكت. هنشوف في المشاهد اللي جاية. بتتكلم هنا رفيف معاها وبتقول لها ازاي يعني هنقعد هنا وهي مش طايقانا خالص. بتقول لها القصر ده بتاعي زي ما بتاعها وبتاع كمان جوزي، محدش يقدر يعترض رأيي، وخلاص انتوا هتكونوا معايا. بتاخد اخواتها، لكن عالية بتكون متضايقة وبتتكلم بعد كده مع جواد. بيقول لها خلاص ما تتكلميش في اي حاجة لحد ما نشوف الوضع هيرسى على ايه. بتكون موجودة رحاب مع أم إبراهيم وبتقول لها أم إبراهيم أنا خايفة، خايفة ممكن حد يعرف إن أنت اللي عملت كده وتودينا في داهية. بتقول لها ما تتكلميش خالص، أنت بكلامك ده اللي هتسمع أي حد فيهم أي كلام، اخرسي خالص وما تتكلميش. وبتبتدي كمان تقول لها وتهددها اني لو حصل اي كلمة كده ولا كده انا مش هخليكي تعيشي ثانية بعد كده. وبتمشي هنا رحاب وهي مخوفة ام ابراهيم ان تتكلم مع اي حد في اي حاجة. ام ابراهيم خايفة ومش عارفة تتصرف ولا تعمل ايه بعد اللي حصل. بنشوف باسل بيكون مبسوط جدا ان اخوات فيه هيكونوا موجودين وبيرحب بيهم، وبيقول لهم انتوا هتشرفونا في البيت وده بيتكم زي ما هو بيتنا، وبيرحب فعلا بيهم وبيحسسهم ان المكان مكانهم. لكن طبعا عليا مش عاجبها الوضع، وبتبتدي ان هي تتكلم مع باسل وبتقول له ازاي تاخد قرار زي ده من غير ما ترجع لي. بيقول لها باسل هنا وهو متعصب البيت ده بيتي وانا اقدر اخد فيه اي قرار، انا مش هقعد استأذن منك في اي حاجة، انا مش طفل صغير. بتقول له لكن انا مش عايزة ايه الاشكال دي تكون عندي. بيقول لها هنا ما تغلطيش فيهم، دول اخوات مارشي فيه. لكن هي بتكون متضايقة جدا وبتقوله الملحق بتاعهم هيخلص في أقرب وقت، والحكاية دي مش هتطول، أنا مش ناقصة حرق الدم ومش ناقصة إني أشوفهم قدامي ليل ونهار. بتكون متضايقة جدا عالية ومش عايزاهم يقعدوا عندها ولا ثانية. لكن باسل بيكون راضي وبيقول لها ده بيتهم زينا بالظبط. بعد كده بيهديها جواد وبيقول لها خلاص اهدي، ما يصحش اللي انت بتعمليه، لازم يكونوا موجودين هنا، امال يعني هيروحوا فين بعد اللي حصل. بتقوله انا هخلص المكان بسرعة وهرجعه زي ما كان علشان يروحوا من وشي، وانا مش ناقصة اني اشوفهم قدامي كل شوية. بتتصل لميا هنا بعالية وبتقول لها وبعدين
احنا مش هنعرف يعني نخلص من الأشكال دي، هيفضلوا كده طول النهار يحرقوا في دمنا. بتقول لها هنا عليا اهدي، أنا هخلص منهم في أقرب وقت، ما تشغليش بالك. لكن لميا بتكون قلقانة جدا وبتقول لها أنا مش مطمنة، حاسة إن في حاجة مش مظبوطة، والبنات دول عارفين حاجة ومش هيسكتوا، وكمان بتهددنا عيني عينك وبتتكلم في كذا وضع، وأنا مش مرتاحة للبنت دي وحاسة إن هي في حاجة مخبياها وفي نصيبة هتحصل. بتقول لها عالية ما تقلقيش من أي حاجة وأنا موجودة، وطول ما أنا موجودة مفيش أي قلق هيكون موجود. أنا عارفة إزاي ألم الأشكال دي وأعرف إزاي أتكلم معاهم كويس. وبتطمن هنا لميا وبتقول لها ما تقلقيش من أي شيء. هنا باسل بيكون موجود مع في وبيقول لها ما تزعليش من كلام عالية، انت عارفة ان هي بتتعصب بسرعة، لكن اخواتك هيكونوا موجودين هنا، طول ما انا موجود ما تشيليش هم من اي شيء. بتقول له انا عارفة كده كويس، وبتقول له كمان ان هي مطمنة طول ما هو جنبها. وبيقول لها ما تخافيش من اي حاجة وكل حاجة هتكون تمام، بس يا ريت ما تكونيش زعلانة وتكوني مبسوطة. وبيحاول هنا انه يرضيها بكل الاتجاه، وبيقول لها اني كمان المكان مكانهم والبيت بيتهم. بتقول له طيب انا هروح اتكلم مع عليا واشكرها ان هي وافقت ان اخواتي يكونوا موجودين هنا. لكن هنا في بتعمل العكس وبتروح لعليا وبتقول لها هنا وبتهددها، وبتقول لها انت فاكره اني انا هسكت لك بعد كده؟ انا مش هسكت، ده بيتي زي ما هو بيتك، ده بيت هنا زوجي باسل. بتقول لها انت بنت الناطور، بيتك ايه وايه الكلام اللي انت بتقوليه؟ كفايه بقى كلام وكفايه خرافات، وروحي دلوقتي من وشي. بتقول لها على فكره الجنايني ده هو اللي انت قتلتيه انت ولميا، وانا كل حاجة عارفاها وما بتكلمش، وساعة الجد هتكلم وانت عارفة انا هعمل ايه كويس. وبتهدد هنا فيا عالية وبتقول لها ان هي مش هتسكت، وان هي عارفة كل اللي حصل وعارفة ان هي سبب وفاة هنا ابوها هي ولميا. وبتقول لها كمان انا عارفة انا بعمل ايه كويس جدا. كده بتأكد لها فعلا كل الكلام، وبتقول لها ان في حاجات كتير لسه جاية، واستني اللي جاي، واللي جاي هيكون اكتر من كده. انا دلوقتي ما اتكلمتش خالص، لكن انتوا اللي ابتديتوا، ومادام ابتديتوا استنوا بقى ايه اللي هيحصل. وبتهدد هنا عالية وبتسيبها في وبتمشي. عالية بتتضايق جدا من كلام هنا في وبتقلق، وبتبتدي فعلا عالية ان هي تتصل بلميا وبتقول لها اني فعلا اللي كنت بتقوليه وحاساه هو ده اللي حصل. فعلا في عندها خبر بكل اللي حصل، وبتتهمنا ان احنا اللي قتلنا سمير، لكن احنا ما قتلناش حد وهم كانوا السبب. بتقول لها لميا طب هنعمل ايه دلوقتي؟ اكيد هينتقموا مننا واكيد مش هيسكتوا، انا لازم بعد كده اخد حذري من كل شيء. انا كده كده خايفة من البنات دول من الاول، وكنت حاسة ان هم عارفين كل حاجة، علشان كده كانوا دايما كلامهم بيكون تهديد. حتى كلام وردي ليا كان مش مريحني، وكنت فاهمة وحاسة ان هي عارفة حاجة. انا قلتلك وحذرتك وانتي ما سمعتيش كلامي. بتقول لها هنا طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ اكيد هم هينتقموا مننا، وجواد كمان لو عرف حاجة زي دي مش هيسكت. بتقول لها عليا ما تقلقيش وانا هعرف ازاي اخلص منهم كلهم. كده هي خلاص بقت واضحة لينا وعرفنا ان هي على علم بكل حاجة، وأنا مش هسكت بعد كده ولازم أخلص منهم كلهم. بتقول لها لميا طيب هتعملي إيه فهميني؟ بتقول لها هقولك بس بعدين. دي بتكون خطة عالية الجديدة، ويا ترى هتعمل إيه بعد كلام في ليها وتهديدها المباشر؟ يا ترى فعلا هتقدر إن هي تخلص منهم؟ هنعرف بس في حلقتنا اللي جاية، لأن بكده بتكون حلقتنا النهاردة خلصت. شكرا ليكم، شكرا لمتابعتكم، واللي أول مرة بيشوف القناة ما ينسانيش في لايك واشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.